Coucou les filles, bonjour, j'espère qu'elles vont bien, comme Raya, bienvenue à ma chaîne déjà des Z. Je vais vous une nouvelle vidéo, Inch'Allah غادي تعجبكم وإن شاء الله غادي تعجب beaucoup plus les mamans parce que كيما شفتوا في le titre c'est مشترياتي للوازم تزيين عيد ميلاد ابنتي ولا mes achats d'articles décoration pour l'anniversaire de ma fille. أنا شريت من عند deux magasins في وهران. Le premier c'est My Party اللي جاي في Point du Jour. J'ai bien Point du Jour, j'ai en face la clinique de la maternité ولا هما حاطين في l'adresse d'ailleurs حاطين في l'adresse تاعهم في الساشي تاعهم c'est عند l'arrêt de bus تاع البي. و le deuxième magasin شريت من عند ياسمين mais 80% تاع لي زاج تاعي عند ماي بارتي مي كاين دي تروك اللي شريتهم من عند هذا الماغازان في ياسمين اللي سموه ماي بلانيت غاتو اورون. وي بلانيت غاتو اورون. وهذه سا troisième valise اللي سي لا troisième سي une valise جبتها معايا من عند اختي اللي عايشه en France parce que اختي دارت l'anniversaire تاع بنتها وانا تاني بعد l'anniversaire تاع بنتي في le même mois c'est-à-dire بنتها le 6 septembre وانا بنتي le 17 septembre. و puisque دارت l'anniversaire تاعها وكنت انا عندها يا دي تخوي قالت لي هوديهم معاك ما تشريهمش pour décoration de l'anniversaire. j'espère ان شاء الله تعجبكم لا فيديو ولا عجبتكم ديروا لي لايك وقولوا في الكومونتير واش عجبكم. وبيان سور لو كنتو ابوني عندي في لاشين ابونو عندي في لاشين تاعي ومن في الكونت تاعي انستغرام باش تكونوا توجور معايا سي ديجا دي زد. وان شاء الله pour la prochaine vidéo اللي غادي تكون le jour même تاع l'anniversaire. هادو هما الصوالح وجدتهم باش ما نبقاش ندير باش تجيني ساهله باش نوري لكم ارتي باغ ارتيكل. وبغيت نوري لكم لادريس بيتو لو كونت فيسبوك تاعهم ماي بارتي اورون. سي تري انتريسون اللي بغات تعرف شا عنده هكا بلا ما ديبلاسي حتى لو ماغازان دو بريفيرونس. انا دخلت في الفيسبوك تاعه وشفت وداير شحال من فيسبوك داير ماي بارتي ديكو ماي بارتي انيفرسير ماي بارتي بليزيور عندها فيسبوك تدخلي سي ميو باش تشوفي. pour cette année inchallah pour l'anniversaire de ma fille غادي ندير لها لو تيم ليكورن. العام اللي فات درت لها لو تيم ميني وهذا العام غادي ندير لها لو تيم ليكورن باسكو اون نا با لو شوا يا با بوكو شوا في لي ماغازان. كاين غير ليكورن و لو كيتي و ميني ديجا درتها لها و لو كيتي ما عجبنيش باسكو ديجا لو ديسان اللي فيه ماشي شباب ولا ما كاينش بوكو تشوز صدق ما كاينش صوالح بزاف. باغ كونط في ليكورن كاين لي سيرفييت كاين لي ناب كاين ميم ماسك كاين بزاف صوالح تقدر عجبوني باش نلمهم وندير فيهم ان تيم. هذا مكان. وثاني بور ليكون حاجه مليحه سكو لو روز اللي دومينون في لي سيرفيت هادو توجور في لي بواط اي تو لو روز اللي دومينون صدق جاي تيم بور اون في. وثاني عجبني باسكو ملي فيه اركونسيال وثاني يجي مع لو كان نقدر نحط حدايا التيكيت كاس باش نعطيكم لي بري اكزاكتومون. هذه لا بوجي بنتي غتقف ان شاء الله 2 ans وشيت لها هاد لا بوجي عجبتني روز. لو بري تاعها فوالا سي 50 دينار. شريت هادو لي سيرفييت ليكورن مع لي زاسيت جو انصامبل في رحبه فيهم 20 بياس. لو بري تاعهم سي 250 دينار 25000. وشريت غير ان سول باسكو كنت انا فور 20 بيرسون سي ديجا بزاف. وما لقيتش معاهم لي بواط عند ماي بارتي ما لقيتش لي بواط تاع ليكورن بور لو بوب كورن. الوغ شريت هادو تاع ايطوال دوري قلت معليش توجور دوري يجي مع الليكون. لو بري تاعهم سي 380 دينار. وما بغيتش نشري بور 20 قلت بالك نلقى اير تاع ليكون قلت بالك نجبر وشريت غير هادو. ما يفدو جايين صغار يبانوكم كبار مي جايين صغار ما يرفدوش بزاف. شريت ثاني هادو سي دي بيك تاع كوب كيك ثاني جايين ليكورن وجاي فيهم شحال من بياس مانيش عارفه شحال ما كاتبينش شحال مي جاي كومام بزاف. Je pense une quarantaine ou la cinquantaine. C'est-à-dire où j'ai fragile, j'ai mleh. Mais quand même chez Bin, le prix تاعهم c'est 380. C'est-à-dire 38 000. وانا ما غاش ندير بهم بزاف c'est-à-dire غادي ندير une vingtaine والاخرين ندسهم. ثاني شريت هادو لي بالون دوري فيهم 10 بياس. لو بري تاعهم ماش حاطين هنايا دوك نشوف لي تيكيت كاس باسكو ماش حاطين مي شابين. انا درتهم دوري قلت باش يجوني غايه مع ليكورن باسكو دوري يجي بيان مع ليكورن.
ما راهمش حاطين لو بري، مي ما عادش نكون نشوف التيكيت كاس ونقول لكم لو بري. ما جايين كبار، جايين شابين كبار بزاف، زعما يعمروا الديكور يعمروا. لو بري تاعهم سي 16500 165 دينار. و سي جايين سوليد، باسكو قاعد توشي فيه ماجيش رقاق، جايين سوليد، جايين ملاح. تاني الدوزيام سي هذا سي دي بالون، مي هادو تاع لي لتر. شريت انا الار والام والا، اسم بنتي سي ماريا، شريت لها ام والا والار والاي والا. مي الاخرين طلعتهم معايا سي 100 دينار لو بالون واحد، 100 دينار. وكاين 3 ديمونسيون. انا ديت لا ديمونسيون كاع الصغيره 18، كاين 18، كاين 32 جو بونس، وكاين 40. انا ديت كاع الصغيره. والاخرين اللي شريتهم طلعتهم معايا عند اختي، باسكو بنت اختي وبنتي عندهم دي لتر اون كومون في اسمهم. لي دو اسماواتهم فيهم الام والاي والا. الوغ طلعت معايا الاخرين، قلت لها ما كان هادشي باسكو هي تاني كانت غادي دير دوغي. الوغ طلعتهم، دوك بعد نوريكم هنا في لافاليز. وهذا الار خليته باسكو ما تحققش بنت اختي ميسا، ما تحقش الار. كيما قلت لكم كاين 3. انا شريت الصغير كاع باسكو خفت نشري كبير ما يعجبنيش، قلت انا صغير يجي شباب ما يجيش باسل. تاني بور لي سادير بور ما كاين لي لتر وكاين لي شيفر. انا شريت لي لتر وشيفر من عندهم. هادو سي لي كوب كيك تاع لي كورن، عجبوني، جايين شابين، قلت ندير فيهم الكوب كيك. لو بري تاعهم سي 26260 دينار، و جو بونس فيهم 20 بياس، تاني فيهم 20 ولا كتر، جو با شحال، مي فيهم كوميم كونتيتي مليحه. تاني توجور في لي بالون اللي شريت لها لو 2، هذا هي 100 دينار. وتوجور في الصغير كاين 18، كاين 32، كاين 40. انا شريت لها في 18 في الصغير. وهادو دي بالون شريتهم باش ندير ديكوراسيون في المور، عجبوني. جايين هكا سي دي بالون ليكورن، مي سون ان بو شير بارابور الاخرين. 100 دينار هادو شويه غاليين. لو بري تاعهم جو بونس لي مانيش غالطه سي انتر 400 و 500 دينار الوحده لا بيس. دوك نشوفكم في التيكيت كاس، مي عاقله بلي جايين كوميم غاليين على الاخرين. الاخرين لي 100 دينار هادو غاليين. دوك نشوف لو بالون، هيا 500 دينار بالون ليكون 500 دينار. انا شريت لها 2، قلت هكا باش نسوق لها لو مور. هادو هما لي بالون كاع اللي شريتهم. ما بغيتش نكتر باسكو بغيت نشري بزاف، عاد قلت ساسبوغي تجي باسله، قلت نشري غير 2 بزاف. هادو سي دي فورشيت، ما لقيتش فورشيت ولا دي كويير ليكون، لقيت غير هادو غوز، قلت ما عنديش يجوا مع لو تيم. ولو ديسان اللي فيهم سي برانسيس، قلت ما سي با غراف ماشي حاجه. لو بري تاعهم نورمالمون مانيش عاقله، مي نورمالمون 25000. الفورشيت هاي لا فورشيت 25000 الوحده، 25000 لو ساشي، صدر لي دو جاتني 500 دينار. وواحد ساشي فيه 10 بياس، صدر شاك ساشي فيه 10 بياس، صدر لي دو 20 بياس. وهادو سي دي بالون تاني، مي هادو جاي شويه فخاجل الاخرين، مي تاني شابين. هادو لي بالون تاني لو ساشي فيه 10 بالون، وشي حاجه فيهم شيفر، صدر بالون وفيه كاتبين فيه 2. عجبوني. ولو بري تاعهم هادو نورمالمون سي 17000، سي 160 دينار. عجبوني، قلت نخلط ندير بالون بلون ودوري باش هكا تجي شابه. هادو هما كاع صوالح شفتهم من باي بارتي. بور دوزيام ماغازان شريت من عند هادو لي ساشي، باش باسكو باغي ندير لي زونفون، باغي ندير لهم صدر هكا يدو معاهم دي بونبون. و ما لقيتش تاني ترونسبارون، بغيت ترونسبارون ما لقيتش. لقيت هادو بغيت ندير لهم. هادو البري تاعهم، هادو شريتهم 170 دينار، صدر 17000. ما لقيتش هادو اخرين ترونسبارون.
وعند باي بارتي ما جبرتهمش. الوغ شريتهم من عند هذا دوزيام ماغازان. هذا دوزيام ماغازان جاي اون فاس سونتر دو بوتي اف الياسمين، و فريمون سي ان غران ماغازان مولاتاه نورمالمون مرا. وبغيت نقول لكم حاجه، انايا بغيت ندير دي بروشيت كيما في لا فيديو تاع لانيفرس تاع مانيس اللي حطيتها نورمالمون، حطيتها قبل هاد الفيديو. وريتكم لي بروشيت، اختي دارت لي بروشيت تاع لي مارشمالو، وانا بالتالي بغيت ندير في الانيفرس تاع بنتي لي بروشيت دو مارشمالو. لو بروبليم سكو انا كنت حاسبه بلي غادي نجبرهم en فرانس. اختي قالت لي شري، لقيناهم في اكسيون، قالت لي شري هاودي معاك. قلت لها لا ما نشريش، كاينين في لالجيري ما نقولش على نشريهم. ابخي هوت معايا ساشي كان ديجا هي خدمت بيه بقى لها، هوت معايا وقلت نزيد نشري من وهران. بروبليم من هوت ما لقيتش، ما كانش في وهران مارشمالو، حوس باختو عند كونفيسري دو بونير تاع كاكيط، عند لي غون ماغازان، عند لي غون سورفاس ما لقيتهاش. الوغ كوم باغازار دخلت عندهم باش نشري هادو لي ساشي، وبطلت قلت صاي ما نديش لي بروشات تاع مارشمالو باسكو اللي هوته معايا قليل. لقيت عندهم صديق اللي باغي تشري مارشمالو بور سوا ديزون ليها تاكله تبغي مارشمالو ولا بور يعني اون فيت، راني لقيت عندهم سي فري شويه غالي باسكو هذا على حساب 200 دينار على حساب 20000 البري تاع 120000 كيلو ولا حاجه كيما هكا مانيش عاقله، مي يبيعوا بالميزان. مي كوميم هي بروحها لا فوندوز قالت لي راه قليل، قالت لي على بالها بلي قليل. غير باش نقول لكم اللي لقاو عندهم دي تروك فريمون انتريسون، ميم لي المول تاع الكاطو هذوك صوالح تاع لي ليتر كلشي ما لقيناهمش. انا اختي قاعده نحوسو ما جبرناش لي دي تروك كيما بغينا، هما حاطين. غادي في هاد الساشيات لي ساشي هادو غادي ندير فيهم هادو لي ميني سمارتيس، هادو شريتهم سوا ديزون سمارتيس سي با دي سمارتيس تاع لاجيري. هادي شريت غادي ندير وحده ماشي غادي هادي تاع 5 دينار ميني سمارتيس. وندير هادو لي سوسيت هكا جيتهم كولوري، جيتهم بليزيور كولور هكا pour rappeler le thème تاع ليكون، يدي ليكون فيها هكا اركانسيل. وبغيت ندير تاني عجبوني دي شيبس. على عجبوني دي على باس ندير دي شيبس مي عجبوني باسكو مس فيهم ماريا، باسكو فيهم لو نون تاع بنتي ماريا، شيبس ماريا. قلت نديرهم لي جو بونس با لا يدخلوا، نسي الا دخلوا لي صحه، الا ما دخلوش نعطيهم هكا وصاي. مي هنا غادي ندير لهم لي بونبون، يدو معاهم لي بونبون. وهادو لي مارشمالو غادي ندير لهم دي بروشيت بيان سور. غادي نوريكم سواء نحط لكم في الانستا سواء في لا فيديو اللي غادي نديرها تاع لانيفرسير تاع بنتي، نوريكم لا ديكوراسيون فينال شادرت واش حطيت، واش درت كوم غاتو ولا طاخت تو. نورمالمون لا طاخت غادي نكومونديها من عند لا ستراتا كيما عام اللي فات درت بياس مونتي وندمت باسكو جاتني انا ما عرفتش بزاف ودرت بياس مونتي درتها كبيره، وبعد ابخي قعدت حتى لي قاست بعيت نمد وما بغاش تكمل. وهاد الخطره ما قلتش ما نديرش لا ميم ايغور، غادي نشري نكوموندي عندهم اون طاخت تاع 20 بيرسون. نورمالمون لو بري تاعها 4000 دينار بلوتو. توجور من عند ماغازان تاع الياسمين شريت عنده هذا جوغ سيرتيت جايه فيها هاد تاع ليكورن، كاين في البلون في الغوز، انا ديتها في البلون، وفيها هكا جورميش كولوري، ومعاها هكا اون باغيت ماجيك، هادي باغيت تاع برينسيس. البري تاعها شريتها نورمالمون ماهمش حاطين لو بري، ماني عاقله لو بري تاعها 600 دينار. ما لقيتهاش عند ماغازان ماي باتي، سي بور سا شريتها من عنده. باش نقول لكم تفكرت لو نوت تاع الماغازان، لو ماغازان سموه بلانيت غاتو. وباش تدخلوا فيسبوك لكم تكتبوا بلانيت غاتو اورو يخرج لكم الفيسبوك تاعه. هذه بور ما في شريتها. والبنات ولي زونفون اللي غادي يحضروا لانيفرسير باش مساكين هما تاني ما يتغيضهمش ما يغيروش، قلت انا تاني ندير لهم حاجه هكا يديروها هما تاني. شريت لهم هادو دي ماسك ليكورن، شوف كي شابين جايين دوري باش يديروا البنات باسكو يوغا دي في اي دي غارسون. باش نقول لي غارسون اسكو يديروا ما على باليش، مش بونس با لا غادي يقبلوا، مي لي في كاين بزاف لي في غادي يجوا. قلت انا ندير لهم هادو البري تاعهم سي 300 دينار. غادي نشوف البري تاعهم
سي 300 دينار. هاي راه كاتبين في لا فينيت لو نون تاع المغازان بلانات غاتو. نورمالمون فيهم 10 ماسك. وثاني لقيت عند توجور ميم مغازان بلانات غاتو هادو تاع لي كورن، ما لقيتهمش عند، ما لقيت هكا عند ماي بارتي. على ماي بارتي لقيت غير دوغي، شريت 10 في الدوغي وقلت ما نزيدش نشري بهذاك لقا كيما اوغوزمون ما زدتش شريت لقيت عند بلانيت غاتو هادو غنديهم الصغار تقدر لي زونفون. جاي هذا شتد الموتيف تاع لي كورن جاي لو ميم اللي تلقاه في السيرفيات ولو ميم تلقايه في لي زاسيت اي ميم لي بالون، تقدر جايين كاع كيف هايا يخرجوا لي بيان مع لو تيم جاو كاع اونصومبل. لو بري تاعهم سي 300 دينار وهما تاني فيهم 10 تاع لي بواط تاع البوب كورن. هادو هما شو كي شابين، جاو شابين. وهذا ما شريت من عند ماغازان بلانيت بلانيت غاتو دورون. ودوك الفوتو صوالح دروك غادي نوريكم اش جبت معايا لي تروك اللي جبتهم معايا. ديكوراسيون تاع مانيس اللي غنديرهم بنتي لانيفرسير تاع بنتي. هادو سليلات اللي قلت لكم طلعتهم معايا تاع هاد الاس ماشي تاعي تاع بنت مانيس. هادو هاو لو ا هاولا. وهادو جوغ دي لوستر باش ما عرفتش كي نسميهم لكم، مي جوج شابين ما مطبقين دوك راجلي غادي يسقمهم. يجو لي لوستر اون بابي باش تسوقي بهم كيما لي بالون، تسوقي لي بالون تسوقي بهم هادو تسوقي بهم سادير لا ديكوراسيون تاع يجو هكا همانا يجو هكا غير راهم مخصرين مي غادي من بعد نسقمهم. توجور انا في لي لتر هيا لو ام هذا لو ا. هادو تاني باسكو كاين كبار كاين صغار. هادو انا شيتهم طلعتهم لها باش تجي كوب كيك وبعد بطلت ما دارتش عاود هودتهم جبتهم معايا. وهادو سي دي نابرون ولا دي ناب ولا كيما تسموهم دي ناب. هادو غوز صدير كبار. هادي باش ندير الميور نزوق لو ميور اللي غادي ندير فيه لاطاب باش تجي كلشي روز. دوك من بعد مع لا فان ان شاء الله لا دوزيام فيديو ماشي هاد لا فيديو لا دوزيام فيديو نوريكم كي دير لا ديكوراسيون. هادي هي شريتها ليها ابخي ما دارتش كوب كيك ما حطيتهاش. هادو باش تحطي الكوب كيك هاي لا مازال ما مونطيتها بريزونطوار ميني غاتو. والحاجه جابه فيه لو ليفر دي ميور ريسيت سيدير هذا بريزونطوار وحاط ويدير معاه كادو ليفر. ها هو لو ليفر اختي هبلت عليه دوك نحطه لكم في الانستا. اختي هبلكم ديجا حطيته مهم يا نحطهم يعني هاد لا فيديو موراها نحط ولا نحط قبل. اختي عجبها لو ليفر قلت لي خليه لي. شباب حاطين دي روسيت تاع غاتو حاطين كيما كي ديري توقي الكاطو وتو سي بوكو بليس لي كوب كيك. هادو سي دي زاسيت شريتهم اختي من اكسيون شابين بزاف اون بلاستيك ماشي مي شابين. انا غادي ندير فيهم الكاطو سيك باسكو اختي تاني غتخدم لي كاطو سيك اون فيت بغات تخدم لي ميم لا طارت مي انا حست ما بغيتش نكثر عليها. هي قالت لي لا ما تكومونديهاش بلاص خادا انا نديرها لك ومنا مي انا ما بغيتش نكثر عليها. قلت لها ديجا لي غاتو سي ديجا بوكو. هذا لو اي هذا لو اس خاطي. هادو دوزيام اسيت شابين بزاف انا عجبوني هاد لي زاسيت. هادو تاني غنوريكم. هادو العام فاتن تاني هوت معايا شريتهم من فرنسا من اكسيون. ها شوف كيجو شابين. هادو باش تزوقي بهم توجور ديكو. كاين هذا كاين وحده كبيره وحده صغيره. هادو لي سيرفييت شريتهم اختي من نص سي سامبل غوز سامبل. ها البري تاعهم سي 75 سنتيم c'est-à-dire même pas 1 euro c'est-à-dire même pas 15 000. هادي غيرلاند نوريهاكم من نزوق. غيرلاند جي هكا فيها هابي بيرثداي هاي شابه في الغوز. دوك فاصون هادو كاع الصوالح
غادي نوريهمكم هادو صوالح اختي شفتهم من الاكسيون وشي شاتهم من الاكسيون فاصون اكسيون اللي بغا يدير لافير يعمر داره ولا يبغى صوالح اكسيون سي توجور موان شير. هادي كيما الاخرى في الغوز مي اون بلون شايفه هادو كاع صوالح تاع اختي تاع لانيفرسير تاع بنتها ميتي ما تشريش. هذا السك ثاني شاته من الاكسيون باش نعلقوا لي لتر اون دوري جي دوري باش نعلقوا لي لتر باسكو لي لتر باش نكتب اسم بنتي. هذه على باز لا غيرلوند جايه تاع اختي كانت عندها ديجا في الدار ودات بها لانيفرسير وانا عجبتني في لانيفرسير وقلت لها باين شي وحده كيفها. الو قالت لي لا غير ديها قالت انا بروحي زعما مي ترى عندي غير ديها مي قالت لي ديري بها لانيفرسير وبعد مي تكملي عطيها لاختي الصغيره باسكو اختي الصغيره يعجبوها بزاف لي غيرلوند تموت على لي غيرلوند. الو قالت لي عطيها لها وجايه طويله غير هذه ثاني غيرلوند اون دوري جايه هكا سامبل اون دوري ما فيهاش حاجه ما فيها ني كتباني والو عجبتني. هذه ثاني اختي دار بها في لانيفرسير تاع بنتها شوف كي شابه بزاف. هادو شيتهم من عند ماغازا ماي بارتي البخي تاعها سي 25 شريت لها 2 ساشي هما على باز ديرهم داخل في البالون صدق نبيعو باش ديرهم داخل في البالون مي هي بغاتهم باش يجوها غاي مع لو تيم تاع لانيفرسير تاع بنتها وطلعت لها 2 ساشي. هي دات غير واحد قدها درتها في لاطابل والدوزيام انا هودته معايا صدق ما باش وين غادي نديرها مي بيتر نديرها في لاطابل ولا ما باش المهم غادي نزيدها في لا ديكو تاع لانيفرسير. البروبليم تاعهم باسكو يلصقوا سي ديفيسيل مون لانيفرسير سيتي اختي خابنت باش نقاتهم باسكو ماباش يطيروا ميم بلاسبيراتور ماباش يطيروا لها بوندون 3 جور 4 جور وهي تلقاهم هكا في الارض بارتو وهي غير تغسل وتسيق ودير لاسبيراتور والو. المهم دروك هادو اللي شريت اللي جبتهم معايا هادو ماشي كيما الاولين هادو صغار عليهم الاخرين ولكم هادو كبار مي هادو صغار عليهم. اون طوطال جبت جوج غوز كبار وجوج بيضين كبار جوج بيضين صغار صدق غادي نسي نعمر بهم لي ميور تاع الصالون باش تبان. هذا ريبون جبته معايا باش ندير به كنت ندير به لي بروشيت تاع المارشمالو هادو ما بصح هادو كانوا عندها عطاتهم لي سيدي باش ندير لي بروشيت. وهذا نورمالمون هادو هما كاع جيسبر ما نسيت والو نورمالمون كلشي هذا هو كاع لي صوالح تاع ديكو تاع لانيفرسير تاع بنتي ان شاء الله. بيان سور لا بروشين فيديو غادي تكون لو جور دو لانيفرسير وغادي تشوفوا كاع الصوالح غادي تشوفوهم غادي نوريهم لكم وغادي ميم نحط في الانستغرام. بيان سور تاني الا عجبتكم لا فيديو ولا فولا تروفي كيلي انتريسونت ديروا لي لايك وقولوا في الكومونتير الصوالح اللي عجبوكم واش من الصوالح اللي ما كنتوش حاسبين بلي كاينين وشفتوا بلي كاينين هنا عندنا في وهران. وبيان سور ابونوا عندي في لاشين الا ما كنتش ابونين وتاني ابونوا عندي في الكونت تاعي انستغرام باسكو في الكونت تاعي انستغرام نحط طول طون صوالح نشريهم طول طون صوالح اللي نديرهم هكا باش تكونوا اجور معايا. ميرسي بوكو لي في و جيسبر لا بروشين ان شاء الله تشوفوا كل شيء ويعجبكم. او revoir.